راتب الرعاية. الله رب ابو يوسف، خلنا اروح اقول له طلقوا الراتب. شو يريد عمي؟ ابني هاي 150 الف، هذا اللي طلعنا والله خبلنا هالفلوس. هذا 275 مال رعاية، والله خبلونا بيها. 150 لابو الايجار، 45 لابو المولده، 35 لابو الانترنت. بعد بابا، احنا ايش بقالنا؟ ما يبقى ابني. ها كل هاي كل شهر انا هيك اجيبها يذبها على اليوم. 150 هذا ماخذ، 45 هذا ماخذ. منو؟ شوف منو، افتح الباب ابني، قوم. هاي ابو يوسف. شوف منو هذا. منو؟ هاي، وين ابوك؟ وين ابوك؟ هذاك جود. جود؟ قل له مرتضى. السلام عليكم ابو يوسف، شلونك؟ السلام حبيبي، انا مرتضى. يا الله. تفضل. شلونك ابو يوسف؟ انا مرتضى، انا قلبي يا هلا. شلونك؟ استريح استريح، والله الحمد لله بخير. ابو يوسف، طلقوا راتب مال رعاية ناشرين على الفيس، استلمت راتبك انت؟ هاك شوف. اي ادري ادري حبيبي، ادري مرتضى ادري، رحت استلمت.